السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم غرزة جديدة من لونين، لكن جميلة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، بس محتاجة مننا شوية تركيز. هنستخدم فيها غرزة العمود ب2 لفة، وغرزتنا النهاردة هي غرزة الباسكت بس المائلة مش الباسكت العادية. شرحنا مع بعض غرزة الباسكت العادية، والنهاردة هنشرح الغرزة المائلة من غرزة الباسكت. هنستخدم مع بعض اللونين زي ما احنا شايفين، اللون اللبني واللون الأصفر. ده خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة بنعرفها عن غرزتنا النهاردة هي عدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 6، وبعد ما بضاعف رقم 6 أكتر من مرة بزود 4 سلاسل في النهاية فقط لا غير. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. هنبتدي باللون اللبني، لكن طبعا ترتيب الألوان يا بنات واختيار الألوان أنا عارفة إن أذواقكم عالية جدا، وطبعا اختاروها زي ما انتوا حابين. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، ألف الخيط وأسحب وأخرج. طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. علشان أكون سلسلة في البداية بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6. نرجع تاني 1 2 3 4 5 6، وهكذا بفضل اضاعف 1 2 3 4 5 6. هنضاعف مع بعض اكتر من مرة، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. كده عملت 36 غرزة ب6 مرات تزايد زي ما احنا شايفين. هي مش تزايد طبعا، هي 6 مرات مضاعفات، يعني 6 في 6 ب36. في النهاية خالص بنعمل 4 سلاسل زيادة. 1 2 3 4، 1 2 3 4 على العدد الإجمالي بتاعنا يبقى 40. هسيب منهم سلسلتين وهروح للسلسلة رقم 3 بشغل فيها غرزة عمود بلفة عادي. هنشتغل ازاي العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، وعلى فكرة العمود بلفة بيكون بس في البداية والنهاية وفي بعض الأماكن فقط لا غير، لكن كل غرزتنا بتكون بالعمود بلفتين. عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين، وجاية طبعا من اسمه. بقى معايا كده حلقتين، هنسيب سلسلتين ونروح لسلسلة رقم 3. أدخل أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، يبقوا 2. هلف الخيط وأخرج منهم بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هنسيب بقى من هنا 1 2 3 سلاسل، وهروح لرقم 4 أشتغل عمود ب2 لفة. 1 2، لفيت مرتين على الإبرة بالإضافة للحلقة الأساسية، بقى معايا 3 حلقات. هنسيب بقى 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الباك لوب في الحلقة الخلفية، ألف الخيط وأسحب وأخرج. معايا على الإبرة 4 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، بيتبقى معايا 3. ألف الخيط وأخرج من حلقتين، بيتبقى معايا 2. ألف الخيط وأخرج منه. كده أول عمود ب2 لفة، وطبعا احنا سايبين ال3 سلاسل. لما باجي أشتغل تكرار السطر الأول بشتغل، يعني أول سطر بشتغل وبشتغل ال3 سلاسل دول، لما هرجع لهم تاني هشتغل من الأمام، لكن في السطر اللي جاي هيكون فيه اختلاف شوية. طيب تاني مرة معايا على الإبرة حلقة، بلف 1 2، بقوا 3 حلقات. هروح للغرزة اللي بعدها، احنا اشتغلنا هنا، اروح للي بعدها، ألف الخيط وأسحب وأخرج. معايا على الإبرة 4 حلقات، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، يتبقوا 3. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، يتبقوا 2. بلف الخيط وأخرج منهم، كده بيكون خلص العمود ب2 لفة بتاعي. كده 2 عمود. تالت عمود 1 2، لفة على الإبرة، بدخل فراغي اللي بعدهم، ألف الخيط وأسحب وأخرج. عندك على الإبرة 4 حلقات، بنلف الخيط ونخرج من حلقتين، بتبقى معاكي 3. نلف الخيط ونخرج من حلقتين، بتبقى 2. نلف الخيط ونخرج منهم علشان نفنش أو نخلص العمود رقم 3 ب2 لفة. طيب محتاجين نرجع تاني لل3 سلاسل اللي احنا سيبناهم. طيب لما باجي اشتغل بقى في السطر دوت اللي هو الأول، بشتغل من وش الشغل، يعني وانا في وش الشغل كده. السطر الجاي هيكون في بعض الأماكن بشتغل من ظهر الشغل. هنشوف دلوقتي. بلف الخيط 1 2، واحنا اتفقنا مع بعض السطر الاول من وش الشغل. هروح للسلسله الاولى اللي انا كنت سبتها اهي، اتمنى بس تكون واضحه. هدخل في الحلقه الخلفيه منها بالشكل ده، بسحبها لقدام كده، وبلف الخيط وبشتغل العمود ب2 لفه بتاعي. بلف مرتين، بشوف السلسله بتاعتي رقم 2 اهي اهي. هدخل في الحلقه الخلفيه منها وارفعها لفوق يا بنات، ما بنزلش من تحت الاعمده اللي فاتوا، بطلع كده من فوق من الامام واشتغل العمود بتاعي. تالت عمود بلفة، السلسلة رقم 3 اهي والاخيرة، بنرفعها لفوق كده واشتغل العمود بتاعي.
زي ما احنا شايفين اصبح كده معانا شكل الباسكت، بس ايه بشكل مائل، والاعمدة دي بتكون فوق الاعمدة اللي وراها على طول زي ما احنا شايفين. هرجع تاني بكرر بقى، هسيب 3 سلاسل من تحت، هلف الخيط على الابرة 1 2، هنسيب احنا اخر غرزة اشتغلناها اهي، دي اخر واحدة اهي، هنسيب 1 2 3 واروح للي بعدها اشتغل عمود ب2 لفة، 1 2 عمود في السلسلة اللي بعدها، السلسلة اللي بعدها كمان تالت عمود. تشبه كتير غرزة الحصيرة اللي عملناها بخيط البافي، بس طبعا ايه مع اختلاف الخيط ومع اختلاف ان احنا هنا بنستخدم الابرة. هرجع الف الخيط مرتين وهروح بقى تاني للسلسلة الاولى اللي احنا اشتغلناها اهي، اللي كنا سايبينها. بصوا يا بنات، بحاول اقرب عشان تشوفوا كويس. السلسلة بتاعتي هي فيها حلقة امامية وحلقة خلفية، بدخل في الحلقة الخلفية كده بالشكل ده وارفعها لفوق واشتغل العمود بتاعي. شغلي من الامام في السطر ده 1 2، هروح للسلسلة اللي بعدها ارفعها كده واشتغلها من الامام 1 2، 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين، لفتين وبروح لاخر سلسلة عندي اهي كنت سايباها، بدخل في الحلقة الخلفية وارفعها كده بالشكل ده والف الخيط واخرج منها واكمل العمود ب2 لفة بتاعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بكرر معاكم تاني 1 2 سلسلة، اخر غرزة كنت شغلاها اهي، طبعا مش اخر واحدة اللي احنا شغلينها دي، لا اخر واحدة في المكان ده، هاخد اللي بعدها هسيب 1 2، دي اخر واحدة 1 2، بس انا عايزة اشوف بس عشان الخيط ايه مش واضح اوي، 1 2 3 واروح للي بعدها واشتغل عمود ب2 لفة، واللي بعدها عمود ب2 لفة، واللي بعدها عمود ب2 لفة، يعني 3 اعمدة ورا بعض بعد ما سيبنا 3 سلاسل. هرجع تاني الف الخيط مرتين 1 2، وهرجع بقى للسلاسل الثلاثة اللي احنا سيبناها، دي اول سلسلة عندي اهي، باخد الحلقة الخلفية منها واشتغل العمود بتاعي الاول ب2 لفة، والسلسلة اللي بعدها بشتغل فيها عمود كمان ب2 لفة، والسلسلة الأخيرة بعدهم التالتة اللي كنا سايبينها بشتغل فيها عمود ب2 لفة، وهكذا بكمل السطر بتاعي. وفي نهاية السطر خالص بيكون عندي عمود بلفة واحدة، هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، بنعمل مع بعض في اخر غرزة غرزة عمود بلفة واحد. انا معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، هدخل فراغ الاخير اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين مش هخرج بنفس اللون، هسيب اللون بالشكل ده وهجيب اللون الجديد، بلف الخيط وبخرج، بلف الخيط حلقة على الهواء وبلف الخيط واخرج منها واقفل عقدة بداية. هسحب بقى الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة بالشكل دوت، هرتفع سلسلتين 1 2، هلف شغلي الناحية التانية، طرف الخيط طبعا اللي هو اللون اللبني لاننا محتاجين نسحبه في السطر الجاي، هاخده معايا في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين. في نفس الفراغ اللي احنا ارتفعنا فيه السلسلتين هشتغل عمود بلفة بالشكل ده 1، وكمان عمود في الغرزة اللي بعدها 2، والغرزة اللي بعدها كده 3 عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها كمان يبقى 4 عمود بلفة. بعد ما اشتغلنا 4 عمود بلفة هبص الاقي ايه، هبص الاقي 3 عمود و3 عمود اللي هم طبعا في المنتصف بالشكل ده. هسيب اول 3 واروح للتلاتة اللي بعدهم وهبتدي اشتغل فيهم 3 عمود ب2 لفة المرة دي، 1 2 لفة، هنسيب بقى 1 2 3 وهدخل في الفراغ اللي بعدهم واشتغل عمود ب2 لفة،
والفراغ اللي بعده كمان عمود ب2 لفة، والفراغ اللي بعده عمود ب2 لفة. طيب احنا هنا في السطر اللي فات كنا بنشتغل التلاتة اللي كنا سايبينهم من الامام، المرة دي لا، هشتغل من الخلف. بلف الخيط مرتين وباجي بقى من الخلف بالشكل ده. شايفين؟ سيبكم من يعني نسيبنا من الخيط ده خالص. اول غرزة عندي اهي، شايفين حرف الفي ليها؟ بدخل بالشكل ده من تحتها والف الخيط واخرج واشتغل العمود ب2 لفة الاول بتاعي، لفتين، 1 2. الغرزة اللي بعدها اهي حرف الفي ليها، بدخل فيها، تالت عمود ب2 لفة، حرف الفي اهو. انا بس بسحب معايا الخيوط اللي انا بسحبها زي ما احنا شايفين، 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتي بالشكل ده اهو. شايفين؟ بصوا نلاقي بقى شكل الباسكت المائلة. هنبص نلاقي هنا باسكت، هنا باسكت، هنا باسكت، هنا باسكت. طبعا هتبان بس ايه لما نشتغل شوية عشان الشغل يبتدي يبان اكتر. كده خلصنا التلاتة، لكن خلصناهم واشتغلناهم من الخلف. بلف الخيط مرتين، 1 2، هسيب 3 غرز تاني واروح للتلاتة اللي بعدهم واشتغل 3 غرزة عمود ب2 لفة كده، 1 2 3 غرز بالشكل ده. كنا سايبين 3، هرجع لهم تاني 1 2، لكن هرجع لهم بصوا وانا من الخلف كده اهو. اول غرزة اهي، بصوا يا بنات، الحرف الفي اهو لاول غرزة بدخل فيه والف الخيط واخرج واكمل غرزتي، لفتين وبدخل تاني غرزة حرف الفي اهو، بس عشان انا بسحب خيط باخده معايا على الابرة وادخل في حرف الفي، الف الخيط واسحب واخرج. معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، معايا 3 هلف الخيط واخرج من حلقتين، معايا 2 هلف الخيط واخرج منهم. تالت غرزة كنا سايبينها حرف الفي ليها اهو، باخده مع الخيط اللي بسحبه معايا. اللي مش بيحب يسحب الخيط هتقصي وتوصلي، يعني كل سطر بتقصي وتوصلي زي ايه ما احنا ايه كنا بنعمل قبل كده. في اكتر من غرزة كنا بنقص الخيط ونرجع نوصله تاني. بلف الخيط مرتين، هسيب 1 2 3 وبروح لرقم 4، بدخل في حرف الفي واشتغل غرزتي بشكل طبيعي وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الغرزة بتاعتنا هتبتدي تظهر وتبان وشكلها الجميل يبتدي يبان معانا. في نهاية السطر بشتغل 4 غرزة عمود بلفة واحدة. ناخد بالنا ان احنا في بداية السطر وفي نهاية السطر بنشتغلوا بغرزة العمود بلفة واحدة كده. 1 لفة واحدة يعني ايه؟ يعني انا بيكون معايا حلقة بلف على الابرة بتاعتي الخيط لفة واحدة كده، بقى معانا حلقتين. هدخل في الفراغ اللي بعده الف الخيط واخرج، بيكون معاكي 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بس، بلف الخيط واخرج منهم. تاني بيكون عندي حلقة بلف لفة واحدة بقوا حلقتين، هدخل فراغ رقم 3 بتاعي اسحب الخيط واخرج، بيكون معاكي 3 حلقات، هنلف الخيط ونخرج من حلقتين، اتبقوا 2 نلف الخيط ونخرج منهم. 1 2 3 رقم 4 والاخيرة. والسلسلتين اللي احنا بنرتفعهم في البداية مجرد مسند ليا، ما بعتبرهمش اي ارتفاع. كده بيكون خلص معايا الراوند. زي ما ابتدينا ب4 عمود ختمنا ب4 عمود، والسطر اللي فات ابتدينا ب1 وختمنا ب1، وهو اللي هكرره في السطر اللي جاي. طيب احنا المفروض طبعا ان احنا نغير اللون، فهرجع اخر حلقتين بس هسيب اللون الاصفر وهبتدي اسحب اللون اللبني من الحلقتين الموجودين عندي. هرتفع سلسلتين 1 2 كالمعتاد، باخد معايا اللون اللي انا بسحبه للسطر اللي جاي وهبتدي اشتغل. طيب انا كده اشتغلت ايه؟ اشتغلت سلسلتين بس. في نفس المكان هشتغل عمود بلفة واحد في نفس الفراغ الاول. وليه اشتغلت العمود؟ لان انا السلسلتين بعتبرهم مجرد بس مسند يسند لي الشغل بتاعي. المرة دي الشغل بتاعي هيكون من وش الشغل. هلف الخيط 1 2، هسيب 3 فراغات وهروح للفراغ رقم 4 وابتدي اشتغل. انا اخر واحد اشتغلت فيه اهو، بسيب 1 2 3 رقم 4 بدخل وبشتغل عمود ب2 لفة. بنكرر شرح العمود ب2 لفة. بيكون ازاي يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى المرة دي 1 2. لو عمود بلفة واحدة بلف مرة واحدة، عمود بلفتين لفينا مرتين.
واروح للفراغ اللي بعده تحت حرف الفي بشتغل، الف الخيط واخرج. معايا على الابره بقى كده كام حلقه، 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منه. ارجع العمود اللي بعدهم بلفتين، طيب احنا كنا سايبين 3 غرزة عمود بلفة ب2 لفة من تحت. هلف الخيط بقى 1 2، احنا اتفقنا ان السطر الاول بيكون الشغل من قدام، السطر التاني بيكون الشغل من الخلف. نرجع تاني تكرار السطر الاول بيكون الشغل من قدام، يعني من وش الشغل كده. انا عندي هنا اهي تحت حرف الفي الاول بدخل بالشكل ده وارفعه بقى هو كله لفوق كده لقدام، والف الخيط واخرج من تحت واكمل العمود. 1 2 عمود ب2 لفة. شايفين الفراغ الصغير ده اهو، تاني فراغ بدخل فيه وبرفعه لفوق بالشكل ده، هو الخيط اللي بسحبه معايا، والف الخيط واخرج من تحته. معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم. تالت عمود ب2 لفة، الفراغ بتاعي اهو التالت ده برفعه بقى كله لفوق، حرف الفي كله لفوق اهو، وبشتغل عليه من الامام زي ما احنا شايفين. بيكون الشغل بتاعي بالشكل ده اهو. بصوا تاني بسيب 3 فراغات، هلف الخيط على الابرة 1 2، هنسيب 3 فراغات، اخر واحد كنا شغالينه قبل ما نشتغل الفراغات اللي جايه اهو، او يعني اللي هو قبل الفراغ اللي احنا هنشتغله اهو. بسيب بعد من 1 2 3 واروح لرقم 4 وادخل واشتغل عمود ب2 لفه. 2 3. نرجع تاني للثلاث اعمدة اللي احنا كنا سايبينهم، بلف الخيط مرتين وعندي الفراغات بتاعتهم اهي. اول فراغ شايفين اول فراغ اهو بدخل فيه وارفعه عندي على الابرة، برفعه من قدام كله واشتغل عليه. الفراغ رقم 2 اهو بلف الخيط مرتين على الابرة وارفعه هو والخيط اللي بسحبه معايا. 3 الفراغ اهو برفعه كله من قدام بالشكل ده واشتغل العمود ب2 لفة رقم 3، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. وفي نهاية السطر بتاعي بيكون عندي عمود بلفة 1. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر بتاعنا بنعمل غرزة عمود بلفة 1 ونغير للون الجديد. الف الخيط واخرج من حلقتين وابتدي بقى في الحلقتين الباقيين عندي اسحبهم باللون الجديد اللي هو الاصفر. برتفع سلسلتين وبس، بنعتبرهم مجرد ارتفاع. هسحب معايا اللون التاني طبعا عشان بسحبه في السطر الجديد. اشتغلنا سلسلتين في نفس الفراغ، بشتغل عمود بلفة، والفراغ اللي بعده عمود بلفة يبقى 2، الفراغ اللي بعده عمود بلفة يبقى 3، واللي بعده عمود بلفة يبقى 4. السطر التاني بيكون في بدايته 4 أعمدة ونهايته 4 أعمدة. برجع بلف الخيط مرتين على الإبرة، بسيب من تحت بقى 3 فراغات 1 2 3، وبروح للفراغ رقم 4 واشتغل عمود ب2 لفة 1، واللي بعده كمان عمود 2، واللي بعده كمان عمود يبقى 3. طيب السطر التاني لما بنشتغله منين؟ من الخلف. يعني لما ارجع للثلاث غرز اللي سبتهم بلف الخيط مرتين وبميل الشغل بتاعي كده زي ما احنا شايفين اهي. بصوا تسيبوا طبعا الخيط اللي هو دوت ملناش علاقه بيه دلوقتي. انا حرف الفي اول غرزه سبتها اهي. هظبط لكم بس الاضاءه شويه. اول غرزه اهي، بصوا يا بنات بدخل من تحتها كده، بس عشان انا بسحب معايا خيط بحطه على الابره هو كمان وبدخل بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وببتدي بقى اسحب الخيط واخرج من تحتهم واكمل العمود بتاعي بشكل طبيعي. 1 2 الغرزة اللي بعدها اهي، الغرزة الأخيرة رقم 3 اهي.
كل ده من خلف الشغل. بعد تاني هرجع الف الخيط مرتين واسيب 1 2 3 وابتدي اشتغل بقى في الغرزة رقم 4 عمود ب2 لفة، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة طبعا اللي احنا شرحناها مع بعض. الغرزة بتاعتي من الوش ومن الظهر بتكون ليها شكل واحد زي ما احنا شايفين. غرزة من الغرز الجميلة المميزة، سهلة وبسيطة لكن محتاجة مننا شوية تركيز. تقدري تشتغليها بلونين او بلون واحد زي ما انت حابة. هي صحيح بتكون مميزة بلونين لكن بردك بلون واحد بتكون حلوة جدا وجميلة. مش هطول عليكم، دي كانت فكرتي او غرزتي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.